بسم الله بديت وعلى النبي صليت وسمعوا يا حبابي لهاد الحديث. وكان يا ما كان في قديم الزمان حتى كان بيتكم حرير وبيتنا من الكتان. يا سادة يا كرام، كان واحد الشاب هو الصغير في خوتو، وحيت هو آخر العنقود كان عزيز وغالي على ميمتو، كانت تناديه غير يا غزالي. هاد الشاب يا سيادي كان خدام مع عمو في الفلاحة، وكل مرة يتكلم معاه في موضوع الزواج ويقول له وقتاش ولد خويا نفرحو بيك، كيجاوب الشاب ويقول ليه ما عندي ما نخبي عليك عمي حتى يكتب، حيت البنت اللي بغاها خاطري مازال ما صاب. قال له الله يا ولد خويا، بنات القبيلة كاملات ما عمروش ليك العين. قال له ايوا حتى وحده ما فيها معيار الزين. قال له عمو شنو هو معيار الزين عندك؟ قال له عمي، انا البنت اللي بغيها ليا خاطري خاصها تكون بيضة كيف الحليب المصفي. اضحك عمو وقال وعلى مالها السمرة يا ولد خويا، اش خطاها من الزين؟ لونها كيف العسل الحر، والعسل راه يصفي العين. الشاب ما عجبو كلام عمو، حيت عند بالو بغا يزوجو شي وحده من بناتو. اما المسكين ما كان هذا هو همو، كان يتكلم معاه بحرقة بحال واحد من ولادو، بغاه يشوف من تباتو ونباتو. مرت الايام وواحد النهار الشاب مشات خطبت ليه بلا شوارو، اختارت ليه بنية حادقة ومصوابة، وملي رجع من خدمته قالت له راني خطبت ليك وخاصك تجمع راسك من دابا. قال لها يا امي واش خطبتي ليا بلا ما نشوفها؟ قالت له يا وليدي بنت الدوار خير من البراني، والبنت راني كنعرفها. قال لها والو غدا ديني نشوفها. وداكشي اللي كان يا الخوان، في النهار التالي غير سمعت يما هاد البنية جاية هي وولدها وجدات الطبلة والسواني، وبالفعل عيطوا لها على البنت يشوفها، وهي من حياها خرجت عنده بنقابها ويديها على خدها. غير شاف يديها سمرة عرفها ماشي هي البنت اللي كيتمناها، جرحها بكلامه وقال لها يا ودي يا ودي على المرأة، انت اللي غادا تكوني مرتي يا حسرة. ايوا بلا ما تبيني وجهك، راه من يديك باينه لي مارا. وفي الحين قال لي ما دابا نمشيو، والمسكينه ما عرفت ما دير، بقات غير كتجبر في خاطر البنت وتقول لي دابا يا بنيتي نوليو. الخلاصه يا سيادي حشمها مع الناس، وهما مساكن اش عندهم ما يقولوا من غير ما كاين باس. خلى البنت غارقه في دموعها، ومن عينيها طار النعاس. صدقت كلام البهتان وولات تقول لنفسها ما انا زينه بحال الياسي، ما انا مولات الزين الفتان. وشوفوا مولانا الكريم يا سادة يا كرام، دست ليام وجا سعدها وتزوجها سيد العرسان، والدنيا راها دوارة ودابا يبان البرهان. ومن رجع الشاب لخيمتهم عاد بميمتو وقال ليها ما تخطبي لي يا امي حتى تشاوريني، من غير مولات البشرة البيضاء ما تعمر لي عيني. وهذا ما كان يا الخوان. من هذاك النهار قررت الشاب باش ما تختارش ليه العروسة، وكان بالنسبة ليها هذا موضوع وتسد. وعرفت باللي ولدها عاصي وما يقدر عليه حد. وفي يوم من الايام وهو في طريقه كيف العادة، الشاب يا سيادي متعود كل نهار يمشي جهة البير يغسل وجهه ويروي عطشو، عاد يكمل طريقه لخدمته. وواحد الصباح كيف وصل للبير المجاور لدوارهم لقى الغريب، لقى بنت كتعمر دلوها من البير، كتعمر وتزيد. بقى يا سيادي واقف يتسناها حتى تدي ماها. البنية لمحات واقف يتسنى، ومن صوابها نوبتها ليه عطات. قال لها بلا ما تعذبي راسك وتعطيني نوبتك، راني ما نديها في السمرات.
وغير خلي لي كنوبتك في الماء، راني ما ناخدها واخا تنطابق الأرض مع السما. البنت كانت قوية وما اعتبرتهاش إهانة، وفي الدقة والحين كان جوابها على لسانها. جاوباتو وقالت له: ايوا اللي عيب على العسل دابا يشتاقو. وهكذا كان هو حل الشاب، كل نهار يقصد البير يروي عطشو من ماه. وشنو اللي غيكون تبدل يا الخوان؟ ولا كل نهار كيجبر نفس البنت للبير سبقه، كل نهار تضل على هاد الحال، حتى لواحد النهار البنت غابت، وغيابها طال، وغيابها غير مازال شغل ليه البال. وفي يوم من الايام رجعت البنية تسقي من البير كيف العادة، غير شافها فرح فرحة ما كان حاسب بحسابها. وفي هداك النهار بالذات اتأكد باللي دات له عقله ووقع في غرامها. سولها على سمها وتقول واش جاوباتو، وسولها على عنوان دارهم، راس الخيط ما عطاتو، وبقى على حاله كل يوم يمشي للبير واخا قاع ما يكون عطشان، يبقى يتسنى تما كيف الدري الصغير، وغير يشوفها يرتاح له البال وبالفرحة يبغي يطير. في اليوم التالي يا الخوان قرر ما يمشيش لخدمته ويمشي موراها لفين ساكنة، وغير قربت لدارهم سمع يماها تقول ليها: اش عطلك فاطمة؟ وهكا عرف اسمها وعرف حتى عنوانها. ايوا ومن بعد يا سيادي الشاب مشى عيط لحبابو وقصد دار فاطمة طالب راغب. ساعة فاطمة رفضاتو، ولا رفضها ليه ما كان حاسب. رجع الشاب لدارهم حزين وندم على كلامه اللي قال، وعرف باللي كل واحد من خلق الله عنده حقه من الزين. وحيت فاطمة سكنات عقله وباله صبحت في عينيه زينة البنات، وصبح يتمناها عياله. الشاب سكن لي في قلبه وتفكر كلام فاطمة عند البير نهار اللي قالت له اللي عيب على العسل يشتاقه، وهكذا قرر يصلح غلطه. كل نهار يقصد البير ويتسنى فاطمة. الساعة فاطمة هاد المرة طال غيابها أكثر من المرة الأولى، والشاب ما كان بيدو حيلة. داكشي علاش قرر يبات عند البير كل ليلة، حتى لواحد النهار في الصباح قصدات فاطمة البير بعد أيام طويلة. هداك الشاب فاق داك الصباح على خطواتها، جمع الوقفة وكان مستعد يقدم لها كل حاجة بغاتها. قال لها: ارحمي يا راحة العقل ارحامي، من جفاك طال سقامي، كيف نبقى حاير وانتي مسلية. ايوا روف يا الغزال فاطمة. ارحمي يا راحت العقل ترحمي، من شفاك طال سقامي، كيف نبقى حيار وانتي مسلية. روفي يا الغزال فاطمة. ارحمي يا راحت العقل ترحمي، من شفاك طال سقامي، كيف نبقى حيار وانتي مسلية. روفي يا الغزال فاطمة.
مولاتي الحب والهوى والعشق ونار الغرام، من حالة الصبا فضايا قمر، كل واحد دار مقامو، موجتي وطحاب حسامو مع السهامو، يطعن ويزيد بالجراح عدامي في غرار هاد الدامي، غير ملكت عقلي بجمالها وغرفت عنوان باب رحمة. ارحمي يا راح العقل ترحامي، من شفاك طال سقامي، كيف نبقى حيار وانتي مسلية روفيا الغزال فاطمة. مولاتي خدي فرشو بالشوق دوك القدام، ونقول لي فاطمة صدمي ياللي داويتي جسمي، عمري بالعز وحكمي ولا تحشمي، ونشوفك يا الباهية قدامي، ورقي بصروعاني، والحسود في غفلة أنا معاك تحت خيام الليل المخيمة. ارحبي يا راحت العقل ترحامي، من شفاك طال سقامي، كيف تبقى حيار وانتي مسلية روفيا غزال فاطمة. ارحمي يا راحت العقل ترحامي، من شفاك طال سقامي، كيف نبقى حيار وانتي مسلية روفيا غزال فاطمة. ارحمي يا راحت العقل ترحامي، من شفاك طال سقامي، كيف نبقى حيار وانتي مسلية روفيا غزال فاطمة. ارحمي يا راحت العقل ترحامي، من شفاك طال سقامي، كيف نبقى حيار وانتي مسلية روفيا الغزال فاطمة. ارحمي يا راحت العقل ترحامي، من شفاك طال سقامي، كيف نبقى حيار وانتي مسلية روفيا الغزال فاطمة. ارحمي يا راحت العقل ترحامي، من شفاك طال سقامي، كيف نبقى حيار وانتي مسلية روفيا الغزال فاطمة. ارحمي يا راحت العقل ترحامي، من شفاك طال سقامي، كيف نبقى حيار وانتي مسلية روفيا فاطمة. فاطمة سيادي كانت مصرة تودبو، وقالت له لا عيب على العسل يشتاقو. كل يوم بقى على هاد الحال حتى حنت عليه فاطمة ووافقت على زواجه، بينت له الظرافة واللطافة، وقالت له صداقها هو محبته ليها، وداكشي اللي كان يا الخوان. كملات فرحته وما كان ليها دوام، حيث عيشاتو المر مع مرور الأيام، وبيناتهم ما بقى احترام، وغير تزاد ولدهم البكر عاد ما الغيار زاد كتر. والشاب اللي صبح أب على فعايل فاطمة ما قدر يصبر، حيث كل ما كان يتقدى ليها من الحاجات اللي كان كيجيب لها كتصغر. فاطمة حبابي كانت حالفة حتى توري للشاب شكون هي مولة اللون الأسمر اللي عليها كان يتعفر. وغير وصلت لمرادها هزات ولادها وما بقى ليها آثار، وهكا خلاتو حديث بين الناس الطوار. ومن بعد ما داز العام الأول على رجوع فاطمة ما بقاش معول، إيوا بغى يبدا حياة جديدة، وقال مع نفسه غير دمك ولحمك اللي يليق بيك. وداكشي علاش مشى يخطب الصغيرة من بنات عمو، وغير شافته وهي تقول له أولد عمي قالوا جدودنا بعد من دمك لا يطليك. وهذه كانت هي حكاية الليلة اللي فيها من بعد ما كان الشاب متعفر
أصبح قليل الحيلة ومشات من واد لواد ومن بلاد لبلاد، وبقيت أنا مع الناس الجواد.